عليكم خوتي خواتاتي. اليوم غادي نوريكم كيف كتعرفوا دابا في وقت البرد كلشي الناس كيشكاو من الكحبه. والله يشافي الجميع. انا اليوم غادي نوريكم واحد الطريقه زوينه، راه ما غاديش ماشي غادي نشكرها لكم، راه اكثر من زوينه وفعاله. انا بنفسي كنديرها وكنديرها لولدي صغيور وكنديرها حتى لراجلي وعائلتي كلها، نصحتهم بها. انا نصحتني بها واحد السيده وقلت حتى انا نشاركها معكم يعني باش تعمل فائده. كنحتاجوا الحليب، ها هو هنايا كيف سبق درتو في هذا الكاسرون، وعندنا هذا العسل الحر، وعندنا هنايا شويه الزعفران. دابا غادي نديرو هذا الحليب يطيب كيف كتشوفوا معايا خواتاتي وخوتي. دابا غنمشيو نحلو القرعه ديال الزعفران. كيف كتشوفوا معايا وكناخذ غير شويه ماشي بزاف عاوتاني، حيت كتعرفوا الزعفران راه ماشي ساهل باش تلقى الزعفران حر، وشو كيكون شويه غالي، يعني خاص دير واحد غير شويه في متناول الجميع. وكنخليو الحليب هكذا كيغلى صافي. كي كتشوفوا ها هو الحليب ديالنا سخن، غادي هنا نحطوه كيف كتشوفوا. غادي نزيدو عليه معلقه ديال العسل الحر. هذا العسل حتى هو مع البرد حتى هو راه جمد. وكنخليو هذا العسل كيذوب وكندوزو لهنايا للكاس، كنديروه في هذا الكاس بحال هكا. شفتوا العسل باقي ما دابش مزيان، المهم ماشي مشكل غادي يبقى هكا. وها هو دابا كتخليوه يطلق شويه، المهم كتغطيه بشي طبسيله ولا شي حاجه، وكتخليوه حتى كيطلق مزيان حتى كيولي اللون ديال الحليب صفر. وغتشربوه هذا اختي ولا خواتاتي، غتشربوه مع الصباح على الريق وفي الليل فاش تبغيو تنعسوا، وان شاء الله يشافي الجميع. واللي اول مره يشوف القناه ديالي دير لي ابوني وجيم، وشكرا.